فيصل قال لينا ويلا كانت liste د السميات وبغيتي تعيط ليهم كاملين، يعني عندي واحد liste فيها بزاف les noms وبغيت نعيط لهم كاملين. donc السي فيصل انا درت هنايا بزاف د les noms، يا كيف ما قلتي ليا voilà نقدر ندير بزاف د les noms ما عنديش مشكل. انا المهم درت exemple، درت ربعه ديال السميات. donc كاينه ال méthode اللي هي قديمه، donc ندير for name in names، ياك بحال for loop عادية normale classique، وندير print nom name، ياك. donc الا جيت affichيت هنايا غيطلع ليا كاع السميات، ها هما غي affichيهم ليا. mais هاد ال méthode انا ما غنوريكمش هاد ال méthode، انا Python غنوريكم كيفاش العقلية ديال un Python développeur. يعني غادي ندير مثلا print غادي ندير واحد ال opérateur باش انا بغيت ن séparerهم، مثلا بغيت ن séparerهم ب virgule ولا بغيت ن séparerهم مثلا بغيت ن séparerهم ب retour à la ligne، يعني يدير ليا سطر جديد. ما كيهمش، انا غادي ندير مثلا retour à la ligne، ندير ligne جديد، وتجي غادي ندير هنايا point join، واحد ال function ديال les strings. donc هاد ال point join كتشد ليا tout simplement كتشد ليا كاع ديك la liste ديالي ديال السميات وكتحطهم ليا مع بعضياتهم بداكشي اللي انت بغيتي، فهمتي. donc هاد point join خاصها تاخذ ديك la liste، donc تاخذ ديك la liste اللي انت باغي دير لها l'opération. donc غنعطيوها les noms names. donc غادي نمسح هادشي هذا. كيف ما غادي تشوفوا هنا غادي ن exécuter وهو كي afficherهم ليا ب the same way، زعما the same way كيف ما درنا في ال for loop. وهذه كتكون زعما في one line of code كندير هادشي كامل. ولا بغيت ن afficherهم عاوتاني 100 خطره، donc نجي ندير هنايا 400 exécuter، وكيف ما كتشوفوا هو غي afficherهم ليا بزاف د الخطرات. donc ارا ما تشوفهم غتلقاهم afficherهم لك كاملين 100.